رسالة شكر لك يا أبو غانم، بيض الله وجهك وجزاك الله خير وعلومك كلها غانمة، ولا نسمع منك إلا كل علم غانم. سعادة وزير الثقافة والرياضة صلاح بن غانم العلي متوجها إلى المملكة العربية السعودية وبالأخص إلى منطقة بيشة. وصل إلى بيشة لتعزية أسرة الفقيد الشاعر الكبير سعد بن جدلان الله يغفر له ويرحمه. وندل هذا الأمر دل على اهتمام سعادة الوزير، دل على اهتمامه بالشعر والشعراء والأدب. بنزلكم بعض الصور والفيديوهات لحظة وصول سعادة الوزير، الله يحفظنا وإياكم. سناب الجاي. صلاح بن غانم العلي وزير الثقافة والرياضة القطري، صاحبي الكرام سعادة محافظ بيشة محمد مسعيد بن سبرة، الله يحييكم، مرحبا ومسهلا بالجميع. لا يكفي الترحيب ترحيب مشايخ، ولكن أقف هنا مع ما قال ابن سعد مذكر نيابة عنه وعن إخوانه، مرحبا ومقدرا وشاكرا ومثمنا لشخصكم الكريم وصحبه الكرام ولقطر وأهلها، وعلى رأسها الشيخ تميم ربعنا واهلنا واخواننا في قطر، اهل المواجيب واهل العلوم الغانمه كلها. صلاح بن غانم العلي وزير الثقافه والرياضه القطري، صاحبي الكرام سعادة محافظ بيشة محمد مسعيد بن سبرة، الله يحييكم، مرحبا ومسهلا بالجميع. لا يكفي الترحيب ترحيب مشايخ، ولكن أقف هنا مع ما قال ابن سعد مذكر نيابة عنه وعن إخوانه، مرحبا ومقدرا وشاكرا ومثمنا لشخصكم الكريم وصحبه الكرام ولقطر وأهلها، وعلى رأسها الشيخ تميم ربعنا واهلنا واخواننا في قطر، اهل المواجيب واهل العلوم الغانمه كلها. نسال الله ان لا يريكم مكروه ولا يحرمكم الاجر، والله يثمن خطاكم. حملتم معنا السفر مشقته، تجاوزتوا البر والبحر، جيتونا معزين مقدمين سنه العزاء في فقيدنا وفقيد الجميع سعد بن جدلان رحمه الله. الله يرحمه. فاللهم اجعل قبره روضه من رياض الجنه. امين. سعد الشاعر باق ما بقيت الحياة، فالمعلقات تروى إلى الآن، والمتنبي يعيش بين ظهرانينا، ولكن سعد الإنسان قد رحل، وهو أحوج ما يكون إلينا في هذه اللحظة وفي كل لحظة بالدعاء والدعوة الصادقة الطيبة. فيا رب كما قذفت محبتك في قلوب الناس لسعد، تقبله لديك قبولا حسنا. والله المصيبة كبيرة والخطب عظيم، ولكن حضور مثلك شرواك يخفف المصاب ويجبر الكسر. سعادة الوزير، الأبو غانم والفعل غانم والخطوة غالية، جسدت معنا وفاء العظماء للعظماء، فجئتونا مقدمين العزاء ووصلتم إلى أبناء مرة أخرى. الله يحييكم ولا يهينكم ولا يحرمكم الأجر. بلغوا سلامنا وتحياتنا تقديرنا لأهلنا في قطر، قطر المحبة، قطر الوفاء، قطر الشموخ، ومرحبا ومسهلا بالجميع. أحسنت. والله يجعلنا عند حسن ظنكم إن شاء الله. الله لا يهين. أما بالنسبة للمعلومة اللي انتشرت إن أبو غانم أمر ببناء مسجد في بيشة للشاعر الكبير سعد بن جدلان، هذه المعلومة خطأ وإشاعة، وأتمنى الاستفادة من هذه الإشاعة